Mohamed Wirani, le nom d'artiste c'est Hind de Rabat. J'ai participé avec ce paravent au double sens. C'est comment on dirait, c'est une participation comme toutes les autres. J'ai exposé au Maroc, à l'étranger. Et ma dernière exposition, c'était ce thème-là, qui était à la galerie Nadira, près de la wilaya de Rabat. C'était le 5 mars 2020. Et mes tableaux étaient confinés pendant 4 mois. Alors, c'est la deuxième exposition au moment du corona. Bonjour, c'est Bouchra Laifif, je suis peintre artiste et je fais partie de l'Ordre national des peintres artistes et photographes du Maroc. J'ai participé aujourd'hui avec mon paravent. Alors pour vous expliquer un petit peu le thème de mon paravent, c'est un éparpillement de triangles, un chaos de triangles, ça sort de l'ordinaire. Il y a une asymétrie au niveau des axes. Donc à la place des axes, il y a des petits cercles, il y a des zigzags. Alors tout ça, ça a donné un éparpillement, comme j'ai dit tout à l'heure, et d'où le nom de mon paravent qui est les triangles en folie. اقتحام ورحيب فنانة تشكيلية من مدينة فاس وإقامة بالرباط. الحضور ديالي كانت جد سعيدة بالحضور ديالي بتواجدي مع الفنانة المغاربة، تبارك الله هذا شيء هائل وتيشرف المغرب. وهناك عمل جديد وعمل مغربي محض. كنقدم البارافون ديالي ولا حاجز الريحه ديالي بهذا لو ستيل البلدي المغربي التقليدي بالزليج المغربي اللي عنده اصاله وعنده تاريخ وكيمثل المغرب احسن تمثيل. وبالنسبه لهذه اللوحه هذه خدات من عندي شهر ديال العمل، لان كل زليجه كنعطيها حقها وكان جو روند اوماج كان للصنايعيات المغاربه اللي مساكن كيقضيو وقت كبير وطويل باش يصوبوا الزليج الحقيقي. انا قدرت غير نوظفو بصباغه وخدا ليا الوقت وفيه تعب وكنشكر الصنايعيات ديالنا كاملين. ديلي بشرى مشاركه في هذا المهرجان الثاني من نوعه، مهرجان الحواجب الهوائيه. انا فرحانه بزاف لانني مشاركه مع عدة فنانين من جميع مناطق المغرب وشاركت بهذا العمل. تنظن أنني شاركت به ونورمالمون في هذه الجائحة ديال كورونا، واخا كانت شوية الضغوطات ديال هذا المرض الله يحفظ الناس كاملين، ولكن حاولنا نبدعوا ونديروا شي حاجه واخا الخاطر ما كاينش. نورمالمون هذا الشيء كيخصو شويه الخاطر والانسان يكون متفرغ. انا جو سوي ان بو دون لابستري، تندير تجريدي، ولكن حاولت ندير شي حاجه من الفيغوراتيف وتنتمنى ينول الاعجاب ديال جميع المغاربه وتنبارك لهم في هذا الشهر، وتنتمنى هذا المرض يحيد علينا من هذه البلاد ونكونوا مزيانين ان شاء الله. الاسم الدكتور محمد قرماد، خطاط ورسام بالتلفزة المغربية. شاركت في هذا المعرض اللي هو فريد من نوعه، لانه هو هذه الحجابات الهوائيه هي واحد القفزه نوعيه من هذه الفنون اللي كتشوفوا انتم. فالفنان بدل كان كيكتب تيرسم لوحه واحده ولا كيرسم على 3 الاشكال، ثانيا كتبدلوا له الالوان، ثانيا تيكون عنده واحد التعبير خاص باش يحاول ما امكن يبرز المواضيع اللي هي ذات اهميه في رغم ان الجائحه ورغم ان هذه المسائل. فالفنان دائما تيخدم وكيبدع وهذا من سمات الفنان. ونتمنوا على الله ان هذه المعارض تكثر منها، ونحاولوا من الجهات الرسميه اللي هي في التواصل اللي كتمتهن التواصل الصحفيين ان يلتفتوا لهذه المواهب الصاعده، واللي كنتمنى منهم بصادق العفويه ديالي انهم يعاونوهم ويحاولوا يشجعوا الشباب، وهذا هو الوقت ديالهم باش لانهم هم جيل الغد. ونتمنى ان النجاح ديال هذا الفن هو نجاح للجميع وللمغرب.
المغربي بصفه خاصه. وشكرا. السلام عليكم، معكم فنانة التشكيلية فاطمة غزال. لي الشرف كبير انني نكون كل الحضور ديالي ما بين فنانات تشكيليين كبار تبارك الله. كانت الاعمال ديالهم في المستوى، والحمد لله من بعد جائحة كورونا قدرنا اننا نديروا يعني قدرت ترجع المياه لمجاريها كما كنقولوا. وتحية لكاع الناس اللي مشاركين حاليا هنايا. ديالي دوما ملكة، رسامة مغربية، كان من الدار البيضاء. جيت باش نشارك معاهم في المعرض ديال لي باغافون، وهذه فرصة أن نتلاقاو بعد الجائحة ونعاود نستعدوا النشاط ديالنا الفني. وهنايا كنشوف التجارب ديال بزاف لي زارتيست الاصدقاء ديالي وداكشي، وانا شاركت بهذا العمل هذا معاهم. انايا هاد العمل هذا استغرقت فيه تقريبا شي شهر وانا كنوجد فيه، والنبلوله ما كنتش عارفه شنو غادي نعمل. بقيت كنفكر حتى جاتني هاد الفكره هذه وقررت باش نطبقها. وهنايا درت هاد الشجره هذه بهاد انها واخا هي ميته او هكا، ولكن كيستافدوا منها الطيور كتستافد منها الحياه، واخا انها راها شجره زعما يعني ماتت، ولكن رغم ماتت باقيين الطيور كيستافدوا منها، والطبيعه كذلك من غير الجماليه ديالها. السلام عليكم، معك زهور معناني، فنانة تشكيلية، أستاذة فنون ومديرة مهرجان ألوان دكالة الدولي بجديدة. صراحة أنا سعيدة اليوم بتواجدي في هذا الحفل الجميل بعد جائحة كورونا تحلت لنا الأبواب، وإحنا دابا سعداء في هذه التظاهرة الفنية، تظاهرة خاصة بالحاجبات الهوائية اللي مشارك فيها 55 فنان من مختلف المدن المغربية. مشاركتي اليوم أنا شاركت بواحد الحاجبة هوائية وبيان باغافون اللي هو عباره عن فن تشكيلي تجريدي. ما بغيتش نخرج على اطار تجريدي لان الطابع لان الطابع اللي كنتميز به هو الفن هو التجريدي. لهذا حاولت نخدم هذه الحاجبه بنفس الاسلوب ديالي باش تبقى البصمه ديالتي واضحه. كنشكر الفنانين اللي شاركوا واللي تعبوا على باش يديروا لنا هذا الحفل الفني وتجمعنا فيه من بعد الجائحه. وكنشكر رئيس هذه الهيئة الوطنية للفنانين التشكيليين والفوتوغرافيين السي عفيف بناني. كما أتقدم بجزيل الشكر لكم كذلك اللي جيتوا تغطيوا لنا هذه التظاهرة. واليوم جيت كزائرة نحضر هذا المعرض. الحمد لله هاد الجائحة واخا كانت جائحة الناس قدروا يتحداوها وخدموا فيها أكثر وعطاو أكثر، والحمد لله. ونتمنوا المزيد والحمد لله فرحنا بان فتحت معارض، يعني غادي يحيوا فينا ثاني هذاك تشجعونا بزاف باش نعاودوا معارض اخرين معارض كبار عاود، ونتمنوا التوفيق للكل. السلام عليكم، خديجه الزياتي، فنانه تشكيليه واستاذه التربيه التشكيليه. جينا بصفتنا زوار لهذا المعرض الجميل اللي كيحتوي على مدارس مختلفه ودي ستيل مختلفين، وكنلاحظ ان تبارك الله كل شيء في المستوى الرائع الكبير. يعني كل واحد كيخدم بطريقته، كل واحد عنده لو ستيل ديالو، ولكن كلهم متفوقين وكلهم تبارك الله ما شاء الله عليهم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.